السلام عليكم خوتي العزاز، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم خير. فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم فاطمة زهره. اليوم اخوتي العزاز راني في المدينة اخوتي. اخوتي لا كتب الله راه واحد السيدة فرحتني، الله يفرحها دنيا واخره، الله يكثر خيرها ويخلف عليها. قالت لي فاطمة زهره كملي كملي البويتات ديالك وشري لهم الزليج اللي بقى خاصهم. الله يشري لها الخير وشكرا لها بزاف بزاف. الله يحن عليها بيبان الخير وبيبان الرزق يا ربي، الله يفرحها دنيا واخره. ودابا كما كتشوفوا معايا راني غاده في الباب، غادا ان شاء الله نمشي عند مول الزليج اخوتي العزاز باش ناخذ الزليج ديال البيت اللي خاصني. الله يكثر الخير على مالي الخير، واي واحد فرح اختو فاطمة زهره الله يفرحه دنيا واخره، الله يجعلها له في الميزان المقبول يا ربي الحبيب. وبغيتكم كلكم تدعوا لها ربي يشافيها ويعطيها صحيحه جديدة يا ربي باش تكوني ان شاء الله. اختكم فاطمة زهره راه فرحانة وما قدها فرحه خياتي والله. وها انتم مع اختكم فاطمة زهره حتى ان شاء الله شري الزليج اللي خاصني وغنشاركوا مع خياتي العزاز. الله يخليكم ليا، نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو ويكون فيه قريب على قلوبكم. الناس اللي كيبغيوني كاملين غيفرحوا لي، الله يخليكم ليا يا ربي. جيت ناخذ الزليج ديالي، راني عند الزليج، مازال ما شفتش، مازال ما لقيتش اللي يجي يشد العبار يقول لي شحال كاين. المهم انا نشوف دابا داكشي اللي بقى خاصني واللي بقى ناقصني ونمشي ان شاء الله. نتمنى من الله هادشي اللي باقي خاص نلقاه بصح. الله يكثر الخير على مالي الخير اخوتي، الله يكثر الخير على مالي الخير يا رب. بركة بركة. بابا كيسبق اليوم اخوتي. السلام عليكم. بعدا كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم فاطمة زهره واخوكم مصطفى. اليوم كما كتشوفوا معنا خوتي العزاز فرحتنا واحد السيدة، الله يكثر خيرها ويخلف عليها ويجعلها لها في الميزان المقبول يا ربي. قالت لي فاطمة زهره كملي البيتات، الله يسهل عليها والله يفرحها ويخلي لها وليداتها وما عز عليها يا ربي. وشكرا لها بزاف بزاف، تحياتي كبيرة ليها. اليوم فرحتني وجابت لنا التسليعه هذا خوتي العزاز، الله يكثر خيرها ويخلف عليها. قالت لي كملي بويتاتك. ودابا مصطفى راه شاف السيمه وجاب جليج البيوت، غنكملوهم ان شاء الله. الله يكثر الخير على مالي الخير. ما لقيتش كي ندير نصور لكم في المحل. دابا جبنا شوية ديال السيمه خوتي، ها هي محطوطة، وغنجيبو شوية ديال، جبنا السلعة خوتي ديال البيت النعاسات اخوتي بجوج اخوتي العزاز. الا كتب الله غنجلجوهم. الله يكثر الخير على مالي الخير والله يخلف عليهم ويجعلهم في الميزان المقبول يا ربي، والله يخليكم صحيحتكم. وهانتوما مع اختكم فاطمة الزهراء، ها انتم اخوتي العزاز، والناس كاملين يفرحوا لي، كلشي فرحان لي والحمد لله. اللهم لك الحمد. الله يكثر خيرهم ويخلف عليهم ويجعلها لهم في الميزان المقبول. شكرا ليها بزاف بزاف، الله يحن عليها ببال الخير يا ربي، وتحياتي كبيرة ليها. الله يحن عليها ببال الخير يا ربي في هاد العواجر كما فرحت فاطمة زهره وساندتها، الله يساندها الخير، الله يكثر خيرها، الله يخلف عليها. شكرا ليها، وبغيت المتتبعين كاملين يدعيو معاها دعوة الخير. الله يخليكم صحيحتكم ويخليكم لينا، وانتم معنا وتابعونا خوتي العزاز. ثم راه كيحط الزليج. شوية تخدم. ها هو. هذا هادشي كيجا زوين صايب. هادشي راه مازال ما مفينيش اخوتي مزيان، مازال مفينيش كاع بخطره. ايوا دخايله هاد الباب هادي دار لي هاد اللعيبة هادي، جات زوينة وفرقت بين السيجور والصالون. حتى هنا دار لي وحده اخرى. والله يكثر الخير على مالي الخير اللي يفرحونا ويخليهم الوالدين. وانتم كما شفتوا معانا كي جات، انا عجباتني الصراحة خياتي دويرتي حق الله. العزاز، هاد البيت كي جا غزال تبارك الله. وتا بلاصة المالية خوتي راه صاوبناها حتى هي تجلجات، والبيت كله تصاوب على حساب اخوتي. الولد راه كان خدام هنا، ما كانش عندي كي ندير نصور لكم. جا غزال اخياتي، شوفوا عطونا الراي ديالكم وشوفوا التخيل هاد البيت كي داروا لها. ناس فنه تبارك الله، الله يعطيهم صحيحتهم. وانتم البيت جا يا سلام اخياتي العزاز. انتم اخياتي السلام ديالنا كيدار له دابا السيمه البيضاء. في البيت كي جاكم، الله يكثر خيرها والله يخلف عليها ويجعلها في الميزان المقبول يا ربي. كما فرحتني وقفت معايا مسكينه وقالت لي ما تخليش البويتات بلا جلجيهم، الله يسهل عليها والله يفرحها دنيا واخره ويخلي لها وليداتها وما عز عليها يا ربي. الله يكثر خيرها ويخلف عليها، شكرا ليها بزاف بزاف، الله يجازيها بالخير والله يحن عليها بيبان الخير يا ربي في هاد العواشر. وتنشكرها بزاف شكر خاص كبير اخوتي العزاز بزاف، حيت فرحتني وما كنلقاش اخوتي كي ندير ندخل نصور لكم، كيكونوا الدراري هنا خدامين وراكم عارفين الحشومه، كل ساعة تجي توقفي عليهم بالكاميرا حتى تنخليهم يخدموا في خاطرهم اخياتي العزاز. حتى تلقى الوقيته دابا راه حنا سالينا، كنا مسالين الدار اخوتي، بقاو لي البيتات. دابا راه خدمنا هذا راه برا ولدي، راه خدمنا هذا البيت، ودابا راه في البيت ديال الدراري الصغير خدام فيه حتى يسالي ان شاء الله ونشاركو معاكم ونوريه لكم. وما نقدش اخوتي ندخل عندهم كتجيني حشومه. المهم اخياتي عساك وكنخليهم خدامين على خاطرهم. وهنايا خوتي العزاز خليت هاد البليصه هادي، راه بزاف الناس يقولوا علاش خلات فاطمة زهره هاد البلاصة. هذا خوتي باش ندير ان شاء الله البلاكار د الماريو، نطلع هنا حويط وغيضالي مصطفى لي طاجيرات وصافي، نبقى نحط في حويجات اخوتي العزاز باش ما نضيقوش ما نردش ليه الماريو. هانتوما اخوتي العزاز كي جاكم زليج جا غزال ما شاء الله، الله يخلي لكم صحيحتكم ويطول ربي في عمركم. وشكرا لكم بزاف بزاف على الوقوف ديالكم معايا، واقفين معايا ومسانديني ومدعميني، الله يخليكم ليا ويطول ربي في عمركم. شكرا بزاف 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 ليكم، وللسيده اللي عاونتني شرات لي الجليج، والسيدة اللي كملت لي، الله يكثر خيركم الله يخلف عليكم. وتا الناس اللي عاونوني ودارت الشريجمات ودارت الحويطات، راني ما ننساش الخير ديالكم، الله يجازيكم حتى نتوما بالخير. وكل واحد ساهم في هاد الدويره الله يسهل عليه والله يفرحه. وشكرا لكم بزاف بزاف، وبسلامه عليكم اخوتي العزاز، الى فيديو اخر ان شاء الله. تتشوفوا البويت الاخر ان شاء الله نصاوب حتى هو.